أبي كتم أديس أبا تجارنا تجفو في إسر خمسة لو تحبيرو حزب التلمتي بما نتعسم لاش كوميتي استوها العدقات أمحرا بحيل السلام وسلف خكايدي جددلو أبي أحمد بزعبا حزب تجراي أب برلمان زارو ملأختي عملكتو قدون درجات جو ملسحي بالله سلام كميتو علو تخطاتلتي كارفا ميديا زيناتنا نبخ من تحت دالينا لنا حبيركم نتنحو أبي كتم أديس أبا تجارنا تجفو في إسر خمسة لو تحبيرو أبو سلام بزبل زفلات ويكا تيك توكر أبي أديس أبا وعلى حويسو كالا تجاري فوف خمسة لو حبيرو ويكا أبناي فيسبوك جاتو بفيديو تأثير خمسة اللي يقاليتو زلا نسون كالو تجارون كاب هيا هولت تجفيفهم مسبوط حتى جارو أب هيا أرات أديس ممبريا كوندومينيوم أبزب حال تأثيرهم خمسة اللي يقاليتو سلام كلكم تجار حواتي أنا حوكم تجفيفة تأثير النيوم هيا هولت كوندومينيوم بليس بوصح لي بيزاهم كلهم فتوتي لهم بوصح لي أنا بتشين كتأمن كراي ركب بوصح لي لله هو بتا كوندومينيوم طيب حيارات كوندومينيوم يخو بوصح لي ممريا هيا ولد كهيا ولدنا تجفيفنا بشم تجارو متوقع أنا هلينا بليس بوصحلنا أديس ممريا كوندومينيوم حيارات أديس ممريا كوندومينيوم بليس بوصحلنا فتوتي ودقرنا وحسبهم خموزنا سرحتنا لفلتنا حواتي بليس وزحت تجارينا تجفيفنا نينا نزي أنا متشرشك عليها حزب التلمتي بما نتعسم لاش كوميتي استوها العدقات أمحرا بحيل السلام والسلف خكايد جددلو لومي إسران شعتن ترخلتشن عسر شموت عام سمرات لك 4 ساعات أبد كتما ديما وردا العلي تلمتي بعدقات أمحرا استنبحا بحيل السلام والسلف المكياد أب مشوشاب كم زرفودو تحبيرو ات حزبين خوات أخبرت سلامينا النابلون وعلم زتوعو عدقات أمحران أسم لاش كوميتينا بحلتن بحيل جزان نازورو براتنا وداوتو نت حزبي تسلف أمحرا إيبال النابلو من باركم زخلو ويحبر زي واتساب بهيوتو زقات محدقا مكالكي حلفنات كم زي وصدرو جمعين قارو زيني من نتسلفي كان دتواسع حقا زي سراويت بلزقنا يخوين زلو نبرت تخوابن احنا جونعنا له عدنا من برسينا كبلو حساو ميقلتو بحيل السلام وسلف المكياد قدم يلو قشي كاب بتوسخي سبنا فرارحم أن يوم مقلاتنا يذكر إذا تكبر بفلاي دحر بتسلم توقع مكيادو إنها تقادد زخايد زالو قدايو مرحة تقراي قن سميعون كم دي سمو يزقط اللو أبي حمد بزعبا حزبي تقراي أبارلاما زعرو ملقتا ملكيتو قدن دارقاتشون أبي حمد قبرا ملسحيبو قدو أبزهبوا حبريتا سراويت إيرتران أبقوني سراويت إثيوبيا زي تسلف اللوان كم زي الله حلوف حليفوا كساب دورة برهان كم استواقع قاليتو دقاف محافظة قارزة دحرو البورتاريا مخانوون حبيرو حزب تقراين مأمان بزات أقم من قديو خدق تغيرو زبايلة قدو نحد أكال نيرترا تراحت حتى تغيركا أنا كابت دمنت هي موبايل كاب حق بوليتيكان مورال حتى تنتكدحن كم زي كلا رديو حق المزراب حزب تقراي عجو خازب الحزبي يغون منقستي أبقون نبران دحر موبايل دما زفتم كي يخلو مدياو طفات ناي طعسا ملكت كتار زي مخالكا حزو الناطالي طفات تدالو خمزة الخمر عيا ايو كبل نابي مليسو لله أبي تقراي أمحارا أروميا بين شاقول غامبيلا زفتم زلو طفاتات سعبيناتهم كابناي أبي بقونتي أب سلطان مزنح زي تكاملو سلط مخانون قلت غيرو بتوسخ قدو أب اوان كينات تقراي قدو وزا قداي نيرو زبل كيو فتم حاسوتيو كتفتيو بموال أبي استزاربو عدا حسوت مخان قليتو قدو بزعبا حزب تقراي كي قدا أنا بإسياس ملأختنيا غيرا سديدا يو نزبل زاروا أنا زفلتو حكي كابت زبل كي فتسون فلي زبلايو كم زبل ملأختي أيتا الأخ خوخان كبل ملتهيبو قدو انتقلتل عبتوان بتعمز قطع كان تتسالون حساب بزعبا حزب تقراي انتلع المنبارو يزذكر أبي سرح فتسامع خيوا زلعلكوا حسب حزب تتبدلو وحتى تنخيرو أنصارنا كل علي خيل زبل حسب قريبة أبقد مسب دقيف كان دحر عخيوا جن تويعها تجري دقيم كاب زبزحهم سعرات دحينهم كل علي يوم إلكا كي تحسب كم زي اللي على جيرنا سيرنا يوم إينا بزح سب حزب تجري يبلني حزب تجري كاب كل حزب بمتيبلت عاد كعنا يومينا بعد سالون زبالة خند قومينا زقات سعرات كبيت سلزخنا تنفلطو تقراي تملكتي متن إلكان كبل قدون عبي ملسيبو سمالين قبتن عب كايرو عبزا كايرو زررب استراتيجيكا ومحزنة داقيما عرقاقيتان ميستر قدايات وطعن على ملخاو متحبارن فيدرالاوي ريبابليك صوماليا أتو عبدو سلام علي مسا قبت عب مزنعون بادر عبدو التف
ኣብ ካይሮ ላዕለዋይ ደረጃ ዲፕሎማሲያዊ ምክክር ከም ዘካይዱ ማዕከን ዜና ሶማልያ ሶና ሓቢሩ እቲ ዝርርብ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዘሎ ዓሚቕ ታሪኻዊ ርክብ ዝያዳ ንምጥንኻርን ኣብ ወሰንቲ ዞባ ጉዳያት ዘለዎን መርገጽን ምርጋጽ ዝዓለመ እዩ ኣብቲ ዝርርብ ክልቲኦም ሚኒስተራት ብፍላይ ኣብ ሕብራዊ ፖለቲካውን ጸጥታውን ረብሓታት ዘለዎም መዳያት ክልተኣዊ ምትሕብባሮም ዝያዳ ንምዕባይ ዝሕግዙ መንገድታት ከም ዝተዘራረቡ ተሓቢሩ እቲ ዝርርብ ኣብ መንጎ መቃድሾን ካይሮን ነዊሕ እዋን ዝጸንሐ ዝምድና ሓድሕዳዊ ምድግፍን ሕብራዊ ራእይ ዞባዊ ምርጋእን ዘንጸባርቑ ምንባር እውን ተሓቢሩ ኣሎ ሚኒስተር በድር ዓብደላት ግብጽን ሓድነት ላዕላውነት ግዛታዊ ሓድነትን ፌደራላዊ ሪፐብሊክ ሶማልያ ዘለዋ ዘይናቕናቕ ደገፍ ደጋጊሞም ኣረጋጊጾም እዚ መረጋገጺ ምኽባር ዶባት ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪካን ላዕላውነት ሃገርን ቀንዲ ትኹረት ዲፕሎማሲያዊ ዝምድናታት ኣብ ዝኾነሉ ወሳኒ እዋን እዩ ተኻይዱ ዘሎ እቶም መሰብ መዚ ብተወሳኺ ኩነታት ጸጥታ እቲ ዞባ ብዕምቆት ብምግምጋም ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ሰላምን ምርጋእን ንምምስራት ዝግበር ጻዕሪ ንምጥንኻር ተስማዕሚዖም ኣለዉ እቲ ኣኼባ ኣብቲ ዞባ ዝረኣዩ ሓደሽቲ ብድሆታት ዕድላትን ብሓባር ንምፍታሕ ጥቡቕ ዲፕሎማሲያዊ ምውህሃዶም ክቕጽሉ ቃል ብምእታው ከም ዝተዛዘመ ማዕከን ዜና ሶማልያ ሶንያ ጸብጺቡሎ ተኸታተልትና ዜናታትና ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ሓቢርኩምና ስለ ጸንሕኩም ነመስግን ሰናይ